السلام عليكم، اهلين وسهلين ومرحبتين. وش راكم؟ وش حوالكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا لاباس ومتهنيين وبصحه جيدة. قبل ما نبداو la vidéo تاعنا كالعادة نصلي ونسلموا كامل على رسول الله. اليوم جيتكم بفيديو متنوع، فيديو هايل. تابعوا معايا الفيديو الاخير، على بالي ما كمش راح تندموا. الفيديو هذا راح تهزوا منه افكار، تدابير، l'essentiel. تبعي معايا حبيبتي الفيديو وروحي دركا خلي لي تعليق ولو بكلمه واحدة فقط. الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم فيه زوج وصفات، واش نقول لكم، وصفات صيفية وسهلة وسريعة التحضير. وفي حضرت حفلة، حطيت لكم واش لبست وصورت لكم بعض مقتطفات في الحفلة هذه. بلا كما قلت لكم اللي راهي عندها ال cinquième ولا الاهلية، وان شاء الله الباك، ربي ينجحكم كامل يا البنات وربي يفرحكم ان شاء الله. والف الف مبروك اللي داو ال BEM واللي داو ال cinquième، العقوبة ان شاء الله للنجاحات الكبرى. وجبت لكم وصفة عصير مبالي راح تحتاجوه لمناسباتكم، يعني عصير منعش ويهبل يهبل البنات. تابعوا معايا الفيديو الاخير. بسم الله. دركا راح ندير لكم الشوا على الطاجين. الشوا هذا يجي هايل ويجي بنين وما يجيش ناشف، روعه روعه. تابعوا معايا الفيديو الاخير. هنايا عندي اللحم تاعي قصيته هكا des morceaux كيما تاع الشوا، واكيد شوية شحمه باش تطلق لنا البنه. وهنايا عندي حبه طماطم صغيرة قصيتها مربعات، وعندي ثلاث حبات فلفل قصيته هكا طراف. ودركا نروح الشوا تاعنا راح نديرو في الطاجين تاع الشخشوخه. نحط الطاجين تاعي تاع الشخشوخه يسخن شوية، ومن بعد نحطو اللحم، واكيد الملح، اللحم راح نديرو له شوية ملح. كي يبدا يطيب يدخل له الطياب باش نلوحوا له الطماطم والفلفل. عباكي نحطوا الطماطم والفلفل مع الاول اكيد راح يتحرق لنا واللحم ما يطيبش. مالا هنايا نطيبو الساع شوية اللحم ومن بعد نلوحو الطماطم والفلفل. هاو ليكم هنايا اللحم تاعنا حطيته في الطاجين كيما راكم تشوفوا، كي سخون حطيته، كي يطيب شوية نص طياب هكاك نزيد عليه الطماطم والفلفل ونخليهم يطيبوا بعقلهم. وهنايا هاو ليكم كي طاب presque نص طياب درت عليه الطماطم والفلفل ونقصت الطابونه تاعي طول. هنا شعلت الطابونه لثلاثة، نقصت لهم طول وخليتهم يطيبوا bien. هنا والريحه واش نحكي لكم، شهيتكم في الجنة حبيباتي غالياتي. هيا نوضي لكان حبتي واش راكي حديري العشاء، ديري الوصفة هذه يا حبيبتي، يعني سهلة ماهله، عشاء خفيف ظريف. وهاو ليكم هنايا في الاخير كيفاه طاب وطاب لي زبدة. يعني هنايا كفكرة برك اللي ما عندهاش شوايه ولا كما نقولوا ساكنين في باطيمات الضيق والاخر ما يقدروش يديروا شوايه، مالا حبيبتي ديري الشوا تاعك في الطاجين تاع الشخشوخه وراح تتحصلي على واحد البنه. واش نقولكم، هنا قليت معاه حبات فريد وشوية فقوس وسلطة تاع خيار وطماطم، بالصحة والراحة والحمد لله والف الحمد والشكر لله. هنا قلت نذوقو لقيتو طايب زبدة، تضحكوا عليا كليت اللحم بالبطاطا ما كليتش الخبز. ودوكا هنايا نروحو الوصفة تاعنا تاع ال jus. هنايا عندي gobelet تاع قارص كما راكم تشوفوا، عصرت زوج حبات قارص، وعندي كمية تاع ال fraise هاوليكم هنا، يعني الفاكهة كما قلت لكم كاملة راهي رخيصة، وشوية خوخ وشوية مشماش. غسلتهم دوكا نروح نقطعهم هكا طراف كما راك تشوفوا، قصيتهم هكا des morceaux صغار باش من بعد كي نميكسيهم ليها ليه ما نتعبش فيهم بزاف. ودوكا باش يتميكساو لي bien راح ندير عليهم كاس ما كبير بارد البنات، ديروه بارد. دوكا نجيب ال mixeur تاعي، واللي ما عندهاش ال mixeur حبيبتي الغالية ديري روبو. الميكسي تاعي ال jus تاعي هكذا bien كما راكم تشوفوا، ميكسيها حبيبتي يعني مليح. ودركا هنايا كي ميكسيتو راح نزيد عليه الكاس الثاني تاع الماء. دوكا القوام كيما انت اللي تتحكمي فيها حبيبتي كيما تحبي. دوكا هنا ال dessert تاعي يعني راهو حلو، راني درت السكر غير زوج مغارف، هذا مكان بغيت وانا عصير طبيعي ما بغيتش نحط بزاف. ودركا هاوليكم المكون السحري اللي يخلي ال jus تاعك واحد الذوق ولا اروع. هنايا ال grenadine البنات، يعني راه اختياري اذا كان عندك ديري ولا ما عندكش ما ديريهش. ومن. الاحسن ديريه خير وخير، parce que يعطيك واحد le goût top top top، وخاصة كي تبردي ال jus تاعك. انايا حطيته في القرعة هذه تاع المسعيده، حطيته في ال congélateur، قلت باش يبرد لي bien ونصور المشتركاتي. راهو جاني البنات اطرتين. دوكا هنايا انت الكمية هذه لكان بغيتي ديريها في 4 اطرات ولا ثاني normal. انا هنايا بغيتو عصير طبيعي وبغيتو عاقد، ما بغيتوش فيه الماء بزاف. هاوليكم هنايا العصير تاعنا في النهاية كفاه جا. وبرديها حبيبتي الغالية قد ما يكون بارد، يعطيك نتيجة هايلة ما نكذبش عليكم، وخاصة ال grenadine راح يعطيك واحد الذوق top. جربيها حبيبتي العصير تاعك. وال grenadine كما نعرفوا ال grenadine ماهوش غالي بزاف، قرعه غير ب 15 mille ولا 20 mille. ودركا هنايا نروحو نبعدو شوية على الكوزينة والطبخ وليدام، كما نعرفوا الايامات هذو تاع العيد غير ليدامات والاخر. هنايا نخرجكم شوية حبيباتي، كما قلت لكم كانت عندي حفلة تاع ولد صاحبتي دا cinquième. ربي ينجح وليداتكم كامل، والعقوبة ان شاء الله اللي عندها الاهلية والباك، قولوا امين يا رب العالمين. دوكا هنايا يعني كي كملت رحت ضربت فيها بالدوش الله الله انا وبنتي، وجيت هنايا هاي لكم la robe هذه اللي لبستها، قلت نصورها لحبيباتي مشتركاتي الغاليات اللي عندها مناسبة ولا حفلة ولا l'essentiel اي مناسبة وحرتي واش راح تلبسي. هاي ليك جبت الموديل هذا يعني simple وباهي هايل، كي تلبسيه تجي classe. هنا la robe هذه ليكم بيضاء simple، درت لها les boucles هذو البنات كبار parce que les boucles طوال ما درتش معاهم السلسلة، ودرت الخاتم وال bracelet هذه هذا مكان. و la robe هاي ليكم ال ceinture تاعها، ماكياج تاعي باين ريسين و liner و rouge برك و fond de teint، هذا مكان. يعني مع السخانه هذه البنات صدقوني يعني ما والله العظيم يعني من الاحسن واحد ما يدير لا ماكياج لا والو، بس مليح واحد ينحي شوية الشهوبيه. ومن بعداكي جوية 3:30 هكاك بلاكيت شعري، يعني حاجة خفيفة برك. ورحنا بسم الله ما شاء الله، لقينا واحد الجو روعه روعه البنات. ودوكا هنا يعني انا كي وصلت والله العظيم مش غاضني الحال، لقيت ال mémoire تاعي plein، يعني ما صورتش انايا، صورت لي جارتنا ومن بعد بعثت لي. يعني هنايا راهم les vidéos ماهمش منظمين قد قد. هنا كما شفتوا البنات كي دخلنا على الاول زهينا، وكان واحد l'ambiance ما شاء الله ما شاء الله، ربي يحفظ لها وليدها وربي يعطيها صحتها ان شاء الله، قولوا امين يا رب العالمين. وربي ينجح وليداتكم كامل يا حبيباتي الغاليات، وربي يفرحكم بهم. هنا كما شفتوا على الاول عطاونا les salés، كانت دارت لي mini hamburger هاهم ليكم هنايا، وكوكا وبوراك، وسربتنا كما شفتوا les serviettes كانت دارت فيهم نجاح مبروك اياد، عقوبه ان شاء الله لل BEM ان شاء الله، قولوا امين يا رب العالمين. كما قلت لكم. ومن بعد كي سربتنا زيراوي normalement، واللبن كان زيراوي تاع شخشوخه ثاني زيراوي ما شاء الله. هنا هادو كانت دارتهم مع التاي مكسرات، وكانت دارت des gâteaux ثاني simples ويهبلوا البنات. صدقوني يا البنات انا ما نشتيش les gâteaux هذوك les décor والاخر من بعد البنات تلقاه والو. يعني الشوكولا هذه ثاني هايلة بالمكسرات. هنا صورت لكم بعض مقتطفات، قلت نحط لحبيباتي بالك تهزوا افكار، تهزوا ديكور. l'essentiel فيديو هذا راح يفيدكم ولو بالقليل. هذاك التمر محشي، هم لكم هنا les serviettes اللي دارتهم، يعني شوفوا simple و classe حطه، وجا كلشي noir مع ال blanc هكا، يعني style. هذو المغارف كانت عطاتهم لنا مع الزيراوي، وكانت دارت كما قلت لكم زيراوي واللبن. ومن بعد هزوا حطوا قهوة وتاي، تاي بالمكسرات و les gâteaux، ما نقول لكم 5 ولا 6. يعني اني صورت لكم كلش البنات، دوك تشوفوا ها هما كي القريوش ومقرود القطايف والقاطوات هذوك، يعني دارت قاطوات هايلين بنان. يعطيك الصحة، تسلم الايادي وربي يحفظك، وربي ان شاء الله يديرلك القسم في وليدك ان شاء الله. هام ليكم هنا قلت لكم الفيديو تاعي راهم مخلطين، parce que مانيش انا اللي صورت قد ما نظمت البنات. والفيديو هذاني كنت حطيته من قبل وحطيت فوتو في المنتدى، قلت لكم دوك نزل الفيديو، ومن بعد مشكل مع اليوتيوب l'essentiel واللي تحطيت الفيديو تاع اللي كنت حطيته تاع المفور. ودركا هناني بالسيف ما ريقلت البنات شوية.